السلام عليكم خوتي خواتاتي. غبت عليكم واحد الفترة من زمان، وهذيك الفترة من زمان اللي غبت عليكم فيها كنت مشغول بالبحر. دابا ان شاء الله مني جيت، دابا جيت وسط قلب الدار، غنوريكم سميتو هادشي اللي زارعين في الدار، فلفله، الدنجال، هادشي كاع اللي زارعين ان شاء الله غنشاركوه معكم. كاين عندنا هنا فلفله حلوة، ها هي الله، فلفله حلوة نقلعو منها. فلفله حلوة هادي اللي بغى يزرعها وكانت عنده الارض يزرع مرحبا به. هادي فلفله حلوة 100. عاد غادي نمشيو ان شاء الله نقطعو فلفله حارة حتى هي كاينه عندنا. وكاين عندنا سميتو الكرم، واش فيه شي باقور ولا والو ما عرفتش. شوفوا باقور عاوتاني والو، الخيرات لا والو، ولكن واحد الكرمة لهيه حتى هي. وكاين الدنجال، ها هو الدنجال. كاين هاد الحميره هادي حتى هي صيفطت لكم message الاخوان، حتى هي بغات تدخل معنا في الفيديو مرحبا بها. صيفطت لكم message، كنا لقيناها مسكينه في جنب الواد، كانت صغيرة وكبرات عندنا هنا، تهلينا فيها تكبرات، حنا ما باغيين نديرو بها والو، عمهرين فيها في سبيل الله. ها هي تبارك الله، شوفوا الحماره كي ولات، ها هي حميره زويونه والمشيشه. هذا وصحابو هذا فريز، هذا هذه هي الفلفله حارة، هذه هي الغويزيه، هذه ماشي فريز. هذا ها هي تبارك الله، كنقطعوا منها نجمعوا منها باش غنصايبوا لكم بها الهريسه ان شاء الله. اللي بغى الهريسه كيفاش كتصايب غنصايبوا لكم منها ان شاء الله، ويكتب لنا في commentaire كيفاش كتصايب الهريسه وسميتو، حتى غنصايب لكم كلشي ان شاء الله. ونوريكم الاخوان كيفاش تزرعوا هاد الفلفله هادي، راه ساهله في الزرع ديالها، راه ماشي شي حاجة اللي واعرة وماشي شي حاجة اللي غتمشيو تشريوها من عند مول الجرده ولا شي لعيب وشي، راه ساهل. يعني كتشد عا فلفله من هادي كتفتحها كتخليها في الشمس تكرم حتى كتكرم مزيان، كتشد الزريعه ديالها كتزرع الزريعه ديالها. يعني هذا راه استعملتها انا الرصيد، شديت الزريعه ديالها بحال هكا وزرعتها، من زرعتها في التراب عطاتني هاد الفلفله هادي، بدات تخرج فلفله كتزريعه، بدات كتخرج ليا الحمراء صفراء كحلة زرقاء، ولكن راه قنبوله، هادي راه هي القنبوله، تسمعوا القنبوله، هي القنبوله خطيرة القنبوله هادي. وما ننصحش شي واحد يذوقها بحال هكا خضراء حتى طيبة، ما ننصحكمش تاكلوها. عاد كاين عندنا هنايا سميتو هذا النواره، هذه الصفراء، هذه راه ماشي حاجة ولات نواره بحال هكا. هذه اللي كيبغي بطاطا قصبيه راه هي هذه، راه هي هذه النواره ديالها بطاطا قصبيه، هي هذه بطاطا قصبيه. والكرام عندنا، الكرام عندنا لهيها في البلاد اخرى، عندنا الدرق قبال، اجيو معايا تشوفوا القبال. هذا الشيء راه ماشي شوية شاد جامعين، راه جامعين واحد البانيو تمايا غنوريوه لكم ان شاء الله. اجيو تشوفوا معنا، حيدوا هاد المخيم تاعو. هذا القشبيل ديال الدرا، هذا هو القشبيل الخاوي ديال الدرا. مني كنحيدو الدرا كيبقى هذا القشبيل هذا، كنقول حنا قشبيل في البادية، في العروبة كنقولوا قشبيل. كنحيدو من الدرا، كتكون الدرا كتفرك، كنحيدو منها هذيك التمرة ديالها وكتطحن، اما كتباع اما كديروها forage الباين. راه اللي والبلاد اخرى عاوتاني اللي دايرين نمشيو معنا حاطين فيها مازير. مازير هو مخلفات ديال الابقار. هما باش كتحيا الارض عاوتاني وكتعطي غله جديده. على قولة الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله. غادي نمشيو نتوضاو ونصليو. الدراري، نقطعوا من الفيديو دابا حتى نتوضاو ونصليو ونديروا فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله جيو معنا تتشوفوا سميتو الفلفله بعدا اللي جامعين. عاد نقطعوا الفيديو ان شاء الله ونمشيو نتوضاو ونصليو. الصلاه هي الاولى، عباده. هانتوما الشبكه ديال الفلفله مع الفلفله اخرى والدنجال. ما بغيناش نقطعوا الدنجال بزاف حتى جامعين منه بزاف، والفلفله خضراء ما بغيناش نقطعوها بزاف حتى هي حتى كاينه، ما بغيناش ندير التبذير. هادشي كاين هو اللي غادي نديرو به سميتو الهريسه. واللي بغى سميتو يعرف كيفاش كتصايب الهريسه وسميتو، كتب لنا في les commentaires ودير subscribe و j'aime. الله يرضي عليكم الاخوان. السلام عليكم.